Hi guys، أنا جوزي. وأنا جويا. Sorry أنا تأخرنا عليكم، بما أنه قاعدين بالبيت حنجرب قد ما فينا ننزل فيديوهات. بدنا نلعب choose your drink. بهاللعبة حيكون عنا ثلاث أنانة، اثنين طيبين وواحدة مش طيبة، وبدنا نشربهم نحن ومغمضين عيوننا، واللي بيطلع له الطيبة بيربح 1 point. ونلعب 6 round، ويلا نبلش. Round 1. Okay، هلا انا حنقي قنينة، بترجع اختي بتنقي وراي. 3. نقي انت. 2. Okay. انا ربحت. Round 2. 2. 3. يا شو هيدا؟ شو هيدا؟ Yes. عن جد شو هيدا؟ إيه، حر. Round 3. 1. 3. Yummy. شو هيدا؟ زم زيتون مر. Round 4. 3. 2. Yes. شو طلع لك؟ شو هيدا؟ ما بعرف. شو طلع لك؟ شو هي؟ Round 5. 3. 2. Yes. شو طلع لك؟ ما بعرف. هيك شو؟ طويلة. شو اسمه؟ لا، مش طيبة، شو اسمه؟ بيض. طيبة. Round 6، آخر round. 1. 3. Yes. عن جد شو هيدا؟ دوقي شو هيدا؟